Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, Enaliuma Maharim, c'est moi. Elle a 24 ans, c'est une étudiante en médecine. Et là, on est à Glow Beauty Clinic. Donc, اليوم غادي نمشيو باش نحكيو على l'acné. Le fameux sujet. oui. Donc, برشا سألتونا على l'acné وتحبوا تعرفوا واش معناها acné و سي دو à quoi وكيفاش نحسنوا من الكاليتي نتاع البو نتاعنا ولي بروبليم ولي ديفيرون تيب d'acné اكسيتيرا. دونك كملوا تفرجوا الفيديو للاخر باش تعرفوا شنو هي الحكايه. Oui. La première question اللي هي ياسر تتعاود نكذب. اي قولي. اللي هي كيفاش لاكني تتطور وقتاش تجي لاكني وشنو هي الحاجه اللي تخلي لاكني ايفولو. حابش نقول لكم لاكني جينيرالمون تبدا في البوبرتي اللي هو يسمى سن المراهقه وقت اللي هرموناتنا يبداو يعملوا هكا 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 هكا. دونك سي لا كو لاكني تجي. دونك فوالا وجينيرالمون الحاجه اللي هي باهيه اللي لاكني تمشي وتتنحى معناتها لا ماجوريتي دي جان يجي 80% دي ادوليسونس 80% منهم تجيهم لاكني في على بوبرتي في المراهقه اما تمشي وتتنحى معناتها تمشي وتنقص جوسكا لاج دو 20 ans للراجل بيان سور نحن نسي كل شيء عنايا قد برشا 22 25 المراه. اما حاجه مش العباد الكل تجيهم لاكني علاش خاطر فما دي بو مزيتين افون ما يجونا الحبوب تاك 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 باش تجينا لابو المزيته في لا فاموز زونتي تاك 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 حتى عابر عندها منها يسهر ربي ولهني من بعد تجي لاكني معناها لازمنا يكون وجهنا مزيت باش تجينا لاكني تنجمش تجي لاكني كي وجهك شايح جينيرالمون ان توكا لي. Alors, la deuxième question. من شنو متكونه لاكني؟ خاطر لاكني طلعت متكونه من برشا حاجات اللي هاو باش نقول لكم. من الاول بالكل كما قلنا بكري شويه اللي باش تبدا الوجه نتاعنا يبدا مزيت معناها كي نقوموا في حتى كي نغسلوه 100 مره يمشي حطيت مكياج ولا خرجت للشمس ولا سامش ديزولي عندي مشكله مع نقولهم بصحيح شمس. دونك جينيرالمون تجي لاكني وقتها معناها كي يبدا وجهك مزيت قلنا دونك هذيك تسمى سيبوري سي افوار لا بو غراس بور اتر بلو بروفيسيونيل باش ما نقولكمش حاجات باش حاجه تقراو sur انترنت vous avez quel mot employé مش خاطرني انا طايره في الفرنسي اما جوست خاطر لازمكم تعرفوهم. دونك فوالا ومن بعد عندنا حاجات الاخرين اللي يكونوا لاكني ان جينيرال اللي هما لي بوين نوار. لي بوين نوار كي نحن كي نعملوهم هكا يبدا عندنا خلاص هكا حنا مقلقلنا نخرجوا يكون ميساج كي نخرجوا جينيرالمون فو با توشي لا بو مي ميساج. وعندك لي بوين بلان كي نمسوا لي دو صاونين تحت الجلد هكا وبلاصه هكا كي تعمل هكا انت تبعد هكا في الوجه تلقاهم مثلا فهمت ولا كي تماكيج هما ماهمش حبوب اما انت تحسهم كمان سو لا بو وكلنا عندنا منهم راهو الكل حتى انا سي جو بارل دو سا سي كو انا جون اي اوسي معناها الكلنا عابر وين والعباد اللي تراوهم سور انستغرام الكل يقولوا واو محلى قصرتهم الكل راهم زاد ايزون دي بروبليم دو بو والكلنا نمشيو لديرماتو. دونك خلينا نكملوا. عندك توا الحب اللي تحت الجلده اللي هو يتسمى بابول داكور اللي هو الحبه اللي نمسوها هكا ومازالت ماهيش حبه وبعد ساعات تولي حبه وبعد ساعات تقعد هكاكا تحت الجلده وانت نهار تجي ستريسي وتطلع تولي حبه. سي حاجات نمسوهم ماهمش صغيروني ماهمش كلي بوين بلان اما سي دي فوتور حبه وسامحوني راهو لي بوين بلان اون نو دوفري جامي توشي كلهم دي بكتيري راهو يسوفي مسيت ان بوين بلان نو تيتون با اللي بعد وجهك باش تبدا فيه الحب معناتها ديتوا كي مسيت ان بوين بلان خذها باش تصبح لك حبه نو تيتون با ما تقولوش علاش ولات حبه يسوفي مسيت وجهك باش يولي لك حبه. ومن بعد عندنا لي بوستول اللي هما الحبه اللي عندها راس اللي نحنا زادا نفقعوها واللي ما يجيش نفقعوها ما يجيش نمسوها اوسي. دونك وعندنا لي نودول اللي هما يجوا في لاكني غراف اللي هما حبه تحت الجلده ما حبه كبيره توجع وحمراء وتقلق وحتى كي تحط مكياج تقعد ديما تراها وهي اللي تخليك جينيرالمون تمشي للديرماتو. الاخرين تو اساي دو لي جيري هاو حطيت هاو غاز
فيكساتور هاو عملت دراسنية قالوا لك عليها في انترنت قرفة وزيت ودرا شنو عملتهم راني هذوما الكل دونك مي سا مارش با سا دوا اتر ادابتي على بو دونك هذايا شنو باش نحكيو من بعد. فوالا علاش الدواء اللي تستعملوا انت مش نفس اللي استعملوا انا مش نفس اللي استعملوا هو؟ على خاطر فما برشا انواع نتاع اكنه. هذاك علاش ديما نقولوا لكم مش على خاطر ريت اون كريم مشيت مع فلان معناها انت تمشي تاخذها، خاطر عندنا ديفيرون تيب داكني. دونك اليوم احكي لنا عليهم. اللي عندنا لاكني ريتونشنيل اللي فيها وجهك مزيت، عندك دي بوان بلون وعندك دي بوان نوار. اما il suffit عندك دي بوان بلون tu vas certainement plus ou moins développer une acné. شو اللي عندك حبوب، خاطر كيما قلنا بكري سي بلان دو بيتيت بكتيري كون نو فوا با مي دي كون توش يطلعوا الحبوب. وعندنا لاكني انفلاماتوار. لاكني انفلاماتوار سي بلوز او موان اون اكني هرمونال اللي معناتها فيها برشا حاجات. معناتها كيما انا نجم عمري ما جاتني اكني وبعد دون اون بيريود دو ما في تطلع لي لاكني، كيما عبد دي لادوليسونس تطلع له لاكني انفلاماتوار وتقعد ولازم يداويها ويمشي للدرماتو. دونك لاكني انفلاماتوار هي اللي فيها الحبوب اللي تحت الجلده اللي يوجعوا، وهي اللي فيها الحبوب اللي بالراس، واللي فيها سيبوري هذيك لازمها ديما موجوده كما قلنا، وفيها لي بوان بلون لي بوان نوار. وعندك لاكني غراف اللي هي لاكني اللي لازم اون كونسولت، اللي هي فيها لي نودجول اللي هما تحت الجلده ومن بعد يعملوا راس ما يعملوش راس. هذيك الله اعلم تو ديبون انت وزهرك. اما على باز يديرلك ان نودجول كبير بلوس كو 1 سنتيمتر ومن بعد il évolue à sa manière. وكهو فما دقيقة بعد لحظة عارفة فما لاكني اكزوجين اللي هي معناتها نوتخ بو اللي سان في حد شيء، نجم تكون اون بو ساج، نجم تكون اون بو ميكس، نجم تكون اون بو غراس، اي بورتون il développe de l'acné. سي لي زويل اللي نشريوهم ونحطوهم على وجوهنا، قال شو نحيو السيكاتريس، قال شو نحيو الحب، قال شو يضوي الوجه يصفي الوجه، يضوي الوجه ونرقدوا به 3 ايام ونغسلوا وجهنا وبعد نعاودوا نحطوه. والفازلين اللي وجهه شايح مش حط فازلين سا سي تري موفي. tu bouches les pores de ta peau، ما عادش تنفس الجلده، elle ne respire plus. donc forcément باش تجيك لاكني على خاطر tous les pores باش يتسدوا، les bactéries ils vont s'accumuler وبعد باش ترشق حبه. donc faut éviter de mettre حاجات على وجهك اللي يسدوا لك لي بور وما يخلوش كيما نحنا كي نمكيجو 75,000 ساعه البنات ومن بعد ما نغسلوش وجوهنا وما نعملوش ان جيل نيتوايان وكل شيء. donc tout ça favorise l'acné. donc il faut se démaquiller, il faut se laver le visage surtout. il faut faire ça pour éviter qu'une acné se développe. voilà. alors كيفاش تولي عندنا لاكني؟ دونك كيما قلنا بكري اول حاجه اول ايتاب باش يولي عندك اكني جينيرالمون سي دافوار اون بو غراس اللي هي لا سيبوري. نجم تكون في وجهك الكل كيما تنجم تكون هناك هاو بور كون سوا كلير. دونك شنو يصير؟ لي غلاند اللي هما الغدد اللي ينسكريت يخرجوا لو سيبوم اللي يخلي لك وجهك مزيد، ينسكريت يخرجوا مش نورمال سيبوم. شنو يرجع؟ لي بور يتسدوا. البكتيري فما une bactérie bien spécifique qu'on vise déjà في les traitements اللي هي elle s'accumule كيما اي inflammation في صبعك في يدك في صدرك في اي بلاصه تخرج حبه qui exprime que la peau elle est en train de souffrir، قاعده فما مشكل. والبكتيري فما اسمها pour être plus scientifique et plus professionnel اسمها Propionibacterium acnes. Et c'est une bactérie qu'on vise dans les traitements qui m'appellent tout le chai. Donc c'est comme ça que le processus à peu près se passe. Okay. alors شنو الحاجات اللي ياثروا على لاكني كو سوا بوزيتيفمون ولا نيجاتيفمون؟ باهي باش نقول لكم الحاجه الاولى هي لو سولي. جينيرالمون في الصيف تمشي لاكني خاطر لو سولي الى ان ايفي بكتيريسيد على البكتيريا اللي حكينا عليها من بكري. Mais le truc qui n'est pas bien, c'est que ترجع dès que le soleil disparaît ولا ما عادش عندنا برشا شمس في تونس ترجع ولا ailleurs dans le monde ترجع لكني. حاجة ثانية l'alimentation بتاعنا. En fait les glandes de la peau الغدد اللي حكينا عليهم بكري ils ont des récepteurs برشا حاجات في ماكلتنا. donc notre alimentation est déterminante pour le développement de l'acné. معناها كي ناكلوا بالباهي وناكلوا الحاجات الباهين
on a plus ou moins de chance باش ما تطلعناش لاكني ولا pour ne pas s'aggraver وتولي برشا. هذاك علاش جينا نقولوا تنقصوا من الماكله المزيته اي سورتو من الماكله الحلوه. Les sucres rapides surtout, les sucres rapides اللي هما شوكولا، boisson gazeuse نشربوا فيها على حساب شتا، ولا فما حاجه اخرى لو لي. Les études على le lait sont très controversées. عباد يقولوا اي عباد يقولوا لي. اما généralement le lait aussi il a une grande Les produits laitiers en général عندهم effet على الأكنة يخليوها تطلع أكثر. حاجة أخرى اللي هي l'hygiène. صح. احكي لهم surtout على l'hygiène خاطر c'est généralement les cosmétiques qu'ils utilisent, les produits qu'ils choisissent et tout. Donc voilà, Rim, c'est parti. Voilà. Donc الحاجة الأولانية اللي on doit se démaquiller, on doit se laver le visage une fois le matin. Un gel adapté à ta peau. Mais tu ne un truc qui n'est pas adapté à ta peau, c'est pour ça qu'il faut consulter un dermato. Donc, tu as un gel, tu avec un gel ou un savon, tout dépend des moyens, du budget, etc. Donc, c'est la chose. Et laisser ta peau respirer. Quand tu as un katamonis, ou tu ne fais rien, ne te maquille pas. Il te dérange psychologiquement, tu n'es pas belle, etc. Ne te maquille pas, il respire. Chose qui est bien pour la peau ou qui ne multiplie pas l'acné. Tu تحط على وجهك la bactérie من هنا تمشي لهنا تمشي لهنا تمشي لهنا واللي الفروض حبه واليوم فرشه. Donc voilà. حاجة أخرى يقولوا اللي ستريس يطلع على الأكنة. Ouais. يطلع على الأكنة مش يطلع على الأكنة. كهو. Surtout il aggrave l'acné. Une si tu as une acné, il l'aggrave. فعوض ما تولي حبه يوليو برشا. Mais on ne peut pas gérer le stress, on est tous stressés. Et nous, certainement, on a tous des problèmes. On peut pas gérer. C'est le truc sur lequel on peut agir le moins, en tout cas. فما حاجات ما أهم وكلنا stressés كما قلنا. Donc توا باش نحكيو على les traitements وكيفاش on va traiter l'acné en général. باهي، الحاجة الأولى مانيش باش نعطيكم اسامي نتاع دويات ولا نقول لكم برا اش دواء على خاطر كل شيء مربوط بالو تيب دو بو كو فو افي. معناتها ما تقولوش ما عطاوناش نصايح في الاخر وما قالونيش شنو نعمل. نصيحتنا ديجا من الفيديو انكم لازم تمشيو وتشوفوا طبيب. فوالا خاطر فو فوار ان ميدسان ولا ان سبيسياليست دو بو اللي باش يقول لك اسكو تا بو لي غراس لي ميكس. معناتها تو ديبوندرا دو فوتر بو. معناتها انا نجم نستعمل ان تريتمون اللي ما عادش تبدا عندي حتى حبه وانت تستعمل من هنا لغدا وتاخذ عندك الحبوب كمان. دونك فو فوار ان ديرماتو. هذه الحاجه الاولى. مي لو تروك فما دي تريتمون نبداو بالحاجه اللوكال اللي هي تغسل وجهك وتغسل وجهك. سي لو تروك لو بلو امبورطون. ما ترقدش ماكيي لو سوار خاطر سيغتينمون كانك تو اون بو اكنيك غدا باش تقوم عندك حب. تنجمش غدا ما تقومش عندك حب. بوركون سوا تقوم نطفى عليكم عندك الحبه كمان وتقوم متغشة. دونك فوالا. الحاجه الثانيه فما دي تريتمون لوكو. فما كريم نحطوهم على وجهنا على لو بوطون. سيغتينمون لو بس عباد من اللي يتفرجوا يستعملوا فيها كو سوا شريوها وحدهم من الفارماسي ولا مشاو للطبيب وعطاوها لهم. مي فودري ميو كو سوا طبيب مشيتوا له وعطيتيه لكم وبربي اللي سو ريكوني يستعملها يحطها على الحبه كهو راهو سا ابيم لا بو سا ليريت تردها حمراء وكل شيء. عبير ال سي معناها مش تاخذوا اون كريم اللي هي يقولك تحطها على الحبه وتدهن بها وجهك الكل. راهو ما عندكم حتى فكره قداش ساسيش لابو، قداش يخلي الوجه يولي احمر، قداش يعمل ديزانفلاماسيون اكسيتيرا. فوالا. دونك فوالا. سينون لو تريتمون جينيرال كي نشربوا حرابش كو سوا انتيبيوتيك وكان مشيت للطبيب وعطاك انتيبيوتيك وبعد صار ان ايشيك والانتيبيوتيك ما مشاش معاك وشربك الحبوب on va passer à un palier supérieur اللي هو fameux كوراتني سألتوا عليه برشا. كوراتني فوالا. شوف la liste est longue. سألتوا على les effets indésirables. أغزروا. Il ne faut jamais prendre le curacné من غير ما تمشي للطبيب. عمرك على خاطر شفتهم كيما tu ne peux rien avoir. Je l'ai utilisé. juste وجهك يشيح شويه وكهو شويه ولا برشا tout dépendra de la dose. شويه ولا برشا tout dépendra de la dose. Je l'ai utilisé. Ce n'est pas eu d'effet indésirable. Il y a des gens qui l'utilisent عندهم برشا des effets indésirables. Donc عمرك ما تمشي للفارماسي خاطر هنا في تونس مالوغوزمون يعطيو دواء للعباد الكل. تدخل عطيني باك كورانكني مش تقول لك عطيني اوردونانس. مي انت ta santé أهم من الحب. Alors je sais que ça dérange énormément les boutons, mais ta santé أهم من الحب. Donc
عمرك ما تاخذ كور اكني من غير ما تمشي للدرماتو هاك وراتكم سي بلان دو تروك معناتها على الاخر. دونك notre conseil du jour est de ne pas prendre le pur acné من غير طبيب. امشي ومن للطبيب غير ما تعملوا تحاليل والحاجات اللازمه باش تشوف اسكو الكور اكني يمشي مع الدم نتاعكم ولا. فما un autre truc, فما la pilule pour les femmes elles sont mariées ou elles veulent voilà pas mariées ou elles كمل. ou elles prennent la pilule. Donc c'est des femmes aussi qui quand tu prends une pilule 3e génération, l'acné elle disparaît aussi. Donc ama le truc c'est quand tu arrêtes la pilule contraceptive ترجع لك l'acné, que ce soit quand tu l'arrêtes à 35 ans ou à 40 ans, ترجع لك l'acné quand même si tu as une acné hormonale. فهمتوا؟ Donc c'est ça les traitements اللي ناخذوهم نشربوه. Cure d'antibiotiques, بعديك cure acné وتنجم éventuellement si tu as معناتها tu pèses le pour et le contre. تمشيش الكل تخرج وتمشي تشريو بيبول تقعدوا تشربوا فيها في الدار. ليه راه ماشي كيك معناتها سي اون فام ماري ولا سي اون فام كي ا بوزوان دو كونتراسيبسيون وهي تحب تاخذ لا بيلول هي تحب تاخذ لا بيلول. دونك من اليوم ما نعطيوهاش حتى تريتمون اخر ونعطيوها لا بيلول كي فا اميليوري سون اكني باش نحيها لها. مي t'es pour ou contre. Si une femme باش نفسرك علاش je suis pour la femme elle a besoin de contraception هي حاجتها بكونتراسيبسيون وعندها دو لاكني سي ليفونتواليتي نيميرو 1 باش تنحي لاكني. Si انتي ما فهمش علاش باش تاخذ خاطر راهو ميم لا بيلول elle a des effets indésirables. يعني هذايا شابيتر اخر نهار اخر نحكيو on vous programme beaucoup d'autres vidéos tout peut-être نهار الجاي نحكيو على contraception. Donc la pilule aussi تاخذها كي تبدا محتاجها ولي سيركونستانس عندك الحق تاخذها مش هكاك تمشي تاخذ بيلول وانت قاعده في دارك ما فهمش علاش تاخذها. Voilà, exactement. Et finalement, nos conseils. Donc, باش نبدا انا وباش تكمل ريم. انا جينيرالمون شنو قاعده نشوف في الانستغرام تاعي اللي نتوما vous êtes le genre اللي تستعملوا لي او ديماكيانت من غير ما تغسلوا وجوهكم، انكم نتوما تستعملوا دي كريم اللي ما يمشيوش مع البوم تاعكم، انكم نتوما تاكلوا ماكله مزيته وحلوه وحليب وتبلبزوها وبعد تجيو تقولوا لي عبير عن حبوب، والا انكم نتوما في بريود ستريس برشا وتزيدوا تمسوا الحبوب نتاعكم وبعد تقولوا عن حبوب. حاجه اخرى انكم نتوما ياسر تسمعوا كلام العباد، معناها تمشيو تاخذوا اون كريم اللي تمشي مع فلان الوغ كو تعرف انت بالكدا اللي البوم تاعك ماهيش بوساج مي سمعت اللي هي تحكي عليها بالباهي، دونك انت تمشي تاخذها وتستعملها وتزيد تطلع لك الحب اكثر من ما هي تنقصه لك. دونك النصيحه نتاعي ليكم قبل كل شيء احنا باش نعملوا لي فيديو هذوما كو سوا هذيا ولا جايين باش ان احنا ننصحوكم باش تمشيو للطبيب خاطر ياسر اون برون لي شوز على ليجير. دونك هوني احنا اون دوا كونسلتي كو سوا تجي داكني نتاعك غراف برشا ولا متوسط، اذا كان مقلقك امشي شوف طبيب خير ما تقعد تخسر في فلوسك على دي برودوي اللي هما ماهوش باش يفيدوك. باهي حاجه اخرى انكم نتوما كيما قلت تعرفوا التيب نتاع البوم تاعكم، تاخذوا دي برودوي اللي يمشيو مع البوم تاعكم وامان ما تكثروش من لي برودوي. معناها ميم سي ديرماتولوج يعطيك الكريمه هذه تستعملها مره في النهار مش تستعملها 7 مرات في النهار راهي باش تنقصك من الاكني سا ناكسيلير با معناها الريزولتا. فوالا دونك ريم اتوا تجوي. بون باش نبداو فما دي ميساج وصلوني على لي سيكاتريس داكني. راهو لي سيكاتريس داكني تطلع لك حبه مش باش تنحى تك تك السيكاتريس تو ديبوندرا دو فوتر تيب دو بو قداش عندك كولاجين في وجهك قداش لا بو الي اكتيف. انا بيرسونيلمون جو سيكاتريس تري مال باهي دونك جو ميد افيك دي برودوي باهي الساعه الحاجه الاولى هذايا سو ني با سبونسوريزي معناها راهو اللي باش نعطيهولكم كلهم لك دي برودوي سي انا استعملتهم وشريتهم بفلوس نتاعي. Mais pour qu'on soit clair, ce n'est pas sponsorisé. C'est juste nos recommandations. باهي انا باش نقول لكم باهي فما نعطيكم دوز التيرناتيف. فما واحده وفاتلي خاطر استعملتها باش ما جبتهاش حابه نقول لكم على اسمها وهي سا سي ان برودوي اللي هو كلارانس. سي ان برودوي انتي تاش ويعمل لك يعطيك اون لوميير وكوشا مي سي ان تريتمون كي سي با ان تريتمون سي اون كريم ديجا كي شير سي à 75 € ولا 72 € غالي شويه بالتونسي دونك وما فماش في لي فارماسي. دونك فما اون اوتر التيرناتيف اللي هي افين سيكالفات. سي اون كريم que tu mets sur le bouton كي يطلع
مش كي تولي لك بلاصه زرقاء وتقولش بها ما تنحاتليش باهي معناها كي يطلع ميزات البوطون احمر tu le mets 1 à 2 fois par jour كي تغسل وجهك وماكش حاطه شيء على وجهك تحطه على لو بوطون هكا tu fais des mouvements circulaires وتخليه tu refais ça avant de dormir ou كل شيء généralement ça aide à ce que البو السيكاتريس في ساعة أسرع مش معناها تحطه كي تنحى الحبة تولي ما فهميش وتقولش بيه ما عمليش الفي وراهو لي كريم سي دي تريتمون كي دون دو ليفي ا لون تيرم مش اليوم استعملتها تحب وراهو حاجة أخرى لي كريم نجم أنا مشيت معايا على الآخر سي بيرسون ديبوندون معناتها أنا تمشي معايا على الآخر تستعملها أنت ما تقلتت با أسيكاتريزي ميو مش معناها لا كريم غالطة ولا لا ريكومونداسيون اللي غالطة c'est la peau. Ou تنجم يعطيوها لك dermato خاطر généralement quand on fait une crème c'est des études يقولوا لك اللي باش تمشي sur 90% des gens انت تطلع من 20% هذوك فهمت العبد غله تنجم ما تمشيش معاك donc voilà هذيك الحاجه الاولى si tu as des cicatrices un peu creuses تقعد حفره voilà فما هذايا كيلو كوت اللي هو نجمو on le remplace خاطر c'est un produit اللي ماهوش موجود برشا par l'aloe vera اللي يقولوا des études يقولوا elle aide la régénération la peau تولي تعاود تطلع بشويه تعمل الحفره تسكرها فوالا باغ كونطخ باش نقص عليك اللي في حاجه صغيره اللي هي فما عباد اللي ما تحملش الالوي فيرا في وجهها كيما انا جي لا بو تري سنسيبل و اللي ديزون الرجيك شويه للالوي فيرا دونك لازمكم ديما تجربوا على بلاصه généralement هوني في بداية c'est ça donc pour voir si عندكم une allergie l'aloe vera إذا كان عندكم une allergie توليو تاخذوا une crème une autre crème que ce soit هذيا اللي هي généralement مش موجودة que ce soit une autre crème معناها donc voilà والحاجة الأخرانية نحب نقولها لكم اللي كي تبدا عندكم لاكني utilisez un maquillage je sais que c'est pas donné à tout le monde je sais que الدنيا غالية على الآخر en ce moment essayez d'utiliser un truc pharmaceutique ما تشريش fond de teint معناتها je veux pas citer des noms de marques ولا rien معناتها toutes les marques cosmétiques qui ne sont pas pharmaceutiques elles ont tendance باش يطلعوا لكم أكثر حب أنا mon truc اللي نحبه على الآخر واللي يجيني كاموفلون على الآخر هو هذا كلينيك هذايا c'est un fond de teint il camoufle un peu l'acné qui nous dérange un peu mais en même temps je suis sûre اللي هو ما في حاجة شيء نجم يزيد إلى grave l'acné فهمت معناها انا واحده من الناس بدي جو بريفير انك انت تاخذ ان فون دو تان لي بلوز او موان اغلى ديزون 20 دينار من الفون دو تان الاخرى كو انك انت تو اغراف لاكني اكثر وتولي عندك اكثر حبوب برا عاد وقتها كيفاش تو فا كاموفلي دونك فوالا احنا تو نبوسكم برشا ونقول لكم راهو لاكني تقلق العباد الكل ورانا كلنا نتقلقوا راهو الكلنا ça nous met mal à l'aise le حبوب donc quand ça vous dérange consultez pour vous sentir mieux وراهو ماكمش وحدكم راهو تصور مزيانين راهو يا توجور دي ليفي يا توجور دي فيلتر يا توجور ضوء مزيان وبرشا فون دو تان راهو ما تنساوش بورتابل يصور بالباهي ولا كاميرا تصور بالباهي وفوتوشوب وكلنا كيف وفي الهوا سوا والحمد لله يا رب وربي يخلينا نحبوا لكناو الحمد لله مفيد كنا في المفيد لو تروك كي بيان سي كو نكونوا في صحه باهيه بو امبورط عندنا لاكني ولا لا ديما محليكم ونحبوكم بيزو باي باي